شحال عطاك في الكروسه تاعك؟ عطوني 15 15 مليون. وشحال راك رايح تبيع؟ 25. 25. 25 مليون، الله يربح، وراه داخل تشيري. صح، واش تقول له انت؟ ايش سويتها ب 25؟ شحال تدي؟ 15. 15 كرتني، لا لا، 15 مليون، 15، انت طير راسك لي قبل 15، انا عندي 15 وعندي 60 عام. خليها في الماء، روح الكوكب والكوكب والفل هو اللي راه يبيع. ما عندي السنين، راني بلا بروس، والله ما عندي حاجة يعني. شحال تبيع له انت؟ شحال تبيع له؟ بيع له ب 25، تقول ما هو الشاري هذا، خايف وقيلا. شاري 15 ولا خرجها الجماعة راينا. يا الواحد ارواح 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 ارواح. ارواح ارواح، راه يبيع لك. والو، 25. الحاج، 25 تبيع له؟ بيع له ب 25، وكاش ما الدولة تعاوننا حيه ويجيبوا لنا كار، بالك انا يعطوها لي cadeau كاع، واش راك عارف هذا؟ الحاج، قلت لهم بيع لك بالحديد. بيعها له ميزان. بيعها له 60 دولار الكيلو. ميزان. ميزان، بيعها له حديد انا كاع، بالك تجيب لي اكبر من 20 ميزان. 20، دبر راسك، خلي بك الخمسة نكسرها، والله يربح، دبر راسك يا حاج، ما ربي يجيب ولا جماعة ما يخلونيش ولا. عنده سكون، عنده سكون. صح الحاج، لو كان تبيع اليوم كروسه تاعك ب 25، كاين كاين. بالك الناس تعاونك وتوقف معاك وتجيب كروسه مليح. حاولي بك نعطيهم، ندير لهم قصعه طعام لحم، نبع لهم مأزة بقرونها. ها واحد من الناس. وتعود جماعة قال لك حجوا حاجة كاع. قال لك نعاونك. السيد اللي باع لك السيد. ها قال لك نعاونك بمليون، تعاونوا بمليون، تعاونوا بمليون، مليون. صح الحاج راه يبيع في الكروسه نتاعو ب 25، انتم كالزوار للسوق هنايا قلتوا بلي تعاونوه. نعاونوه، هي كاع الجماعة كاع نعاونوه. نعاونوه نعاونوه، هو اذا لو انسان حبيبنا وزوالي ويستاهل، يستاهل كلش كاع هاي. مليون كاع، هاي ربح. الحاج، شحال تبيع كام راح يعاونوك؟ حنبيعها ب 20 برك تحت السوق. 20 20. اكرم يعاونونا الجماعة ولا شنو؟ قال لك نقص خمسة. خمسة نقص خمسة. واش تقول كان اعطاك سومه وما اشتراش عليك؟ سما واش راح عطاني؟ اعطاك سومه وما اشتراش عليك. سما ما هو الشاري، ما هو الشاري 15 15، ما هي السومه والو، مانيش خارج فيها والو، انا شاريها قريب، انا وراك نبيعها حديد 60 دولار الكيلو، خير وبركة، تخرج خارجه شعبنا، الله يكبر خير، تحية الدولة. انا واحد منهم، نعاونك، خلي فيها ونعاونك هاي. راه ال chômage، ما كاش اللي يعاون، يكذبوا عليك. انا والله نعاونو، اسمع، والله هات يدك يا سيدي، والله نعاون هاي بنعاون. بالك انا قدوة، بالك قدوة الدولة، اسكتوا اسكتوا، هاتوا نهدر. تاع 150 160. ماهيش تاع 150. 190. يا ترانا من اهل الدنيا مش من اهل الاخرة، ترى 23 مليون راه يبيع فيها ب 20. صح يجيب هو، صح يجيب هو. الشيري زوج ملايين عليه. 200. عاونوه بزوج 200 ملايين. عنده 200، قلت له عندي. والو، ولا مدوا والو. نجملوها له. كاين الرجالة. ربعه ولا واحد ولا خمسة ونعاونوه ونديروا له تيليطون. الموزع رجال خير. 100 واحد، 2 ملايين، 2 ملايين، هاي 200، 100، 200 هاي. الحاج، واش تقول الناس هذه اللي راهو كنت معاك راح تعاونك؟ هذه الزعامة، شعبنا هنا وشعبنا قوات، الله يبارك، قال لي كاع نعطوك مليون مليون وشري، بالك الدولة كاع تعطيني السيارة واللي يجملوها لي نجيب بها على زوج اخرى، كاع نبطل انا، كاع نعاود السرج كاع انا.